ሃርጓፍ አውድብ ተፈጠረ ናይ ስልጣን ድሌት አውድብ ተፈጠረ ለዚ ሁሉ መስዋዕት ክብር ደይህባ ተሐሳስባ ለህዝብና ወነው ክልተ መቂሉ ወጥራህ ለይኾነስ በሓደ ሰሚሩ ላፍተ ዋና ጸላኡ ድኾነ ድኽነት ከይወፍር ገይርዎ ህዝብ ትግራይ ክፈትሑ خبرت شجراتي إلى فتح مطو نايزة أبنت رخونة لمي زوبا دبوب تجراي أبناي تجراي تاريخ حدش نايم بالله بحالاينت حدش ناي فتحي رتعي ناي ديمقراسي قالسي يريلو حز للقت أمنا طرح لمكل غالي الموصل سب نانغا زوبا دبوب لمرأي ينا نحسب لنا هم تجارو أو حلوف خبيد دبهال كل زراي ود زراي تأخاخو أبل علينا حدا قالوا تصحلو جزي هم تصرح كلنا نذكرينا بركاتات عدنا رأينا يوم الشعتو عدو ولادا دتجراي ده خونه بلا هبا أبو ولادو دتجراي ده خونه ولهو ولاد مهاب طرح لي خونس ناغزاو كل ነገር ጥሪቱ አረክዙ بفلاي حدا خويننا اتزراي ጸላኢ بمعرن تنأسه ندرادر ابقعنا حيل حزب تايهم دخونه ارئنا ناتنا حيلي اب كوينات طرح اها معينه زراي ود زراي موصو اب لعلينا كعندر تحسب دو طرح ممكات ناي مودات علامه يخوني دحرو نصا خويننا سلامنا راهوانا لمعاتنا ناي غلغالوت وهابانا كسلط منتيو زخلو مسواعت دخفلنا حزي حمو يخوني طرح لي يخونس اودب تفطره هارغوافا ودب تفطره ناي سلطان دليت أودب تفترة لذو كل مسوعة كبر ديه بتحساسبا لهزبنا ونو خلت مقيل وطرح ليه خونس بحدا سميرو لافتوانا ጸላኡ ድኾነ ድኽነት ከይወፍር ገይርዎ እሱ ጥራሕ አይኾነ ያብዝ ሕዚ እዋን እቶም ደቅና ህብናዮም ሁሉ ነገር ህውዎም ህዝቢ እሳቶም ለመእንተ ህዝቢ قاليهم خلت ثلاثة جزء هيوتهم ما أنت هزبي لجبروا بصوت قال ما راحتنا قبل على هزبي بفلاي قبل على هزبي زوبا دبوب مسؤول يخد هزباو النت بلا يقلت كابناي وعلهم مدبات وطيهم ناي حدا هلم دبل اخب خاب جوجله كادره بخون له جزء بتصحنا أما رارحة إذا حزنه سراويت ناي بوليتيكا سراويت مخانو قلتي عدو كي تدفر عدو كي يدفر تقراي رأسا كي تدنن بمولو تاريكا مولو تخوينا ما أنت تقتصلي الوصع حق إذا بوليتيكاي ناي حدا لخونة صنف جوجله كادرك خوني وخام حساب جن عشرنتي كبر نايز سراويت زلا من عاصي ولا همز خوين لهالله ناز همز عينت خبيد حدا جاب تقرأي لرتر إيه خبيد حدا جا قصر حدا مدحانيتو حدنتي لمعاتي مستامي حزب تقرأي دمازي فتحي حزب تقرأي فتحي خبرت شجراتي إلى فتح مطو نايزة أبنت رخونة لمي زوبا دبوب تقرأي أبناي تقرأي تاريخ حدش نايم بالله بحالاينت حدش ناي فتحي رتعي ناي ديمقراسي قالسي يريلو زناي حدنت وصيتي تجارو قدمون تخونه تاريخ لا سرحنا دمصانا حزبينا اب حدش معراف اب حدش ناي لوط خونتات وشت اتينا نربارب لنا اذا ربربزي حزب كل شع سعر سلالخونه بعوت مسس هم لبل اسكع خزل حلفنا يوم بركتات يرئينا له سلازي حزبنا قصر حدا لكع كم تزراي ود زراي
ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ሞፁ ቸቸክብል እትብል ኣይግብአካ ይሃምድዎኹሞ ሕዝለ ኣብ ውሽጥና ድፍጠር ድኾነ ይኹን ዓሌታዊ ባርነት ደው ክብል ክንቃለስ ኣለና ናይ ልኾነ ይኹን ጭቆና ለይቕበል ህዝቢ ምዃኑ ነርእየሉ እዩ እዚ ድማ ዝሓድነት እዚ ጠንኪሩ ክቐጽል ኣሎ ለዚኣ ኩሉ ክውደብ ኣሎ ለዚኣ መንእሰይና ቁጽሪ ሓደ ክውደብ እንህዎ ናይ መንእሰይ ውዳበ ለዚ ሕዚ ገጢሙና እንሆ ሽግር ጥራሕ ንከላኸለሉ ይኾነይ ናይ ዞባና መንእሰይ ኣብ ልቕጽል ብፖለቲካ ንቑሕ ተሳታፋይ ተጠቃሚ ክኾን ምእንቲ ኣብ ሰናይ ምምሕዳር ንቑሕ ተሳታፊ ደወል ልብል ዋላ ልመራሕቶ ለሕና ደወል ክብል ምእንቲ ኣብ ቐጻሊ ብዙሕ በሊሕ ዝኾነ መራሕ መንእሰይ ክወፅእ ምእንቲ ኣብ ቐጻሊ በላሕቲ ዝኾኑ ሰብ ሃፍቲ ናይ ዞባ እዚ ክወፁ ምእንቲ ኣብ ቐጻሊ በላሕቲ ዝኾኑ ናይ ጸጥታ መራሕቲ ክወፁ ምእንቲ ውዳበታት ከለየና እዩ ስለዚ ውዳበታት መንእሰይ ይጠናኸሩ እንትንብል ሕዚ ልልገጠመና ጥራሕ ልምክልኻሊ ልመስሎ ሰብ ናነጋ ዞባ ደቡብ ልምርኣይ የና ንሓስብ ኣለና ኩሉ ህዝቢ ድማ ኣብዚ ክዞር ኣሎ ኩሉ ዓቕምታት ድማ ክንህብ ኣለና ሰዓራይ ሓይሊ ውዳበ ህዝቢ እዩ ልብል ትምህርቲ ሂባትና ኣላ ስለዚ ኣሕዋትና እዛ ናይ ሎሚ ግዜ ትረዲኦም ልዕሊ ዝኾነ ይኹን ግዜ ሓድነት ድጠናኸረሉ ግዜ እዩ ሕዚ ስለምንታይ ካሊእ ወራር ከይመፀና ስለምንታይ ካሊእ ልድሕሪት ድምልስ ነገር ከይህልየና እዚኣ ለመፍጣር ሕቐና ነደልድል ኣለና ሃምዞባ ኣብ ውሽጢ 5 ዓመት ድኽነት ነበረ ለመግባር ሓምለወይቲ መጽሓፍ ኢልና ሓንቲ መጽሓፍ ሰኒድና ንንቀሳቐስ ኣለና እዚ ኣብ ሓፅር ግዜ ነረጋግጾ ሃምንኽእል የርእየና ኣሎ